ايه اخت العريس، يا لطيف يا لطيف، شو هالمكياج اللي عملته؟ طلعاني مثل الشنات، مثل القطة المستعجل، ولسه شعرها قال لففته عن ساكو، يبليها بقطع هالموديل مثل الشنات. يي عزا، ايش هالدي جي الفسي؟ اغاني كلها بهدله وبطلانه. ايش هاد؟ يوم ابني حمدي والله العظيم اجت الخوجه صباح كلهم قاموا يرقصوا ويفقشوا. ايش هاد؟ وش هذا العرس؟ وش هذا؟ وش هذه الحفلة؟ ايه انا يوم عرسي إيه جبنا احلام يحليلها احلام، رقصنا لو رخنا. هو صحيح كان العرس كله استغفر الله العظيم روايح خمه وعرق نشح، والعروس أزمة وام العريس نفسية. بس يعني ايش بدنا بالخرب؟ دخيلكم ما ناخذ ذنوب حدا. يي استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله يسعدهم ويبعدون.